وتعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. الملاحظ سيد الدكتور فاضل في هذه الآية يعني إذا قرناها بما سبقها عبر عن الأولى بالصيحة، وفي الثانية يعبر بالنفخة ونفخ في الصور، في حين في سورة الزمر مثلا في القرآن الكريم ربنا تبارك وتعالى يعبر عن الحالتين بالنفخ ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض، ثم تستمر الآية ثم نفخ فيه أخرى. فلماذا هذا التغير في سورة ياسين؟ وهي نفخة ولا صعقة؟ هي نفخة وصعقة وكلها. سلم يا رب. كلها. سلم يا رب. لكن كل واحدة توضع في سياقها. هو النفخ والصعق فيهم شيء؟ الصعقة لا، هو يعني الصعقة للناس، والنفخ ينفخه المأمور بالنفخ وهو إسرافيل. النفخ، لكن بين الصيحة والنفخة. بس النفخة الصيحة والنفخة. طيب. لما ذكر يعني يخصمون في سورة ياسين. نعم. عندما يكون جلبة وضوضاء كيف تقطع هذا؟ عندك حتى في القاعة هذا صوته. نعم. تقطعها بصيحة أعلى منها حتى تسكت هؤلاء، حتى يسكتوا. صح. مو صح. لما ذكر يخصمون جلبة وعلو أصوات وكذا، ذكر صيحة يحتاج إلى صيحة تسكتهم، يحتاج إلى نفخة. صح. هنا في سورة الزمر لما قال فصعق من في السماوات ومن في الأرض، ما هكذا؟ نعم. الصعقة يعني غشية، سواء يعني أنه يغشى عليه أو يموت. هي الصاعقة تحتمل غشيان أو موت. نعم. صاعقة يعني ليس بالضرورة الموت. وخر موسى صاعقة. ليست لا تحتمل معنى الموت يعني. قال ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام، لأن المصعوق يريد نفخ حتى يقوم، حتى يستفيق. صح. قال فإذا هم ذيك صيحة للخصام صوموا. سليم. فذكر كل وحدة في سياق. طب هنا قال ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث. نعم. نفخ. خلاص لأن الصيحة ذهبت الآن. علو الأصوات في الخصام ذهب. السياق المذكور هو يعني. أنا ملاحظ أنه فضيلتك دايما تركز على مسألة السياق. مو أنا أركز، هذا قديم جدا، هذا ابن كثير وغيره والقدامى برهان علوم القرآن يعني. إذا فهم أي القرآن الكريم لا يتأتى بعيدا عن السياق أبدا. يقولون السياق من أكبر القرائن، هم يقولون من أكبر القرائن ملاحظة السياق، أكبر القرائن. لا السياق مهم جدا. هنا قال ربنا ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث. الأجداث بمعنى ماذا؟ قبور. طب لماذا لم يقل القبور؟ مع أنه قال القبور في القرآن الكريم كما يئس الكفار من أصحاب القبور إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. استخدم القبور، لماذا استخدم الأجداث هنا؟ حقيقة يعني هو استعمال في القرآن، هذا استعمال دقيق وغريب حقيقة يعني يلفت النظر. نعم سبحان الله. صحيح. هو الجدث، طبعا الجدث هو المفرد. مفرد أجداث. أي. طيب. جدث. نعم. الذي هو القبر. الجدث هو قريب من لفظ الجدثة، فقط التاء بيناتهم. جدثة. الجدثة. ما معنى جدثة؟ الجدثة هو صوت الحافر والخف. الحافر مع الفرس والماذا، هذا اسمه جدثة. جدثة. طيب. والخف صوت القدم على الأرض مع البعير وما إلى نعم. ذلك. ومضغ اللحم أيضا للإنسان. أي مضغ اللحم. جدثة. هذا يعني قريب من هذا، ليس بينهما إلا التاء. الجدث والجدثة. طيب. الجدثة صوت الحافر أو الخف أو مضغ اللحم. مضغ اللحم. شوف ربنا سبحانه وتعالى لم يستعمل الأجداث إلا عندما يخرجون من القبر سراعا. في القرآن كله؟ أبدا. أعطني مثال. أبدا. أعطني.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. نعم. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. ينسل معنى يسرعون. صحيح. نسل معنى أسرع. نسل. أسرع. جيد. يسرعون. لم يستعمل لفظ الأجداث إلا مع السرعة في خروجهم مسرعين، وهذا يشبه صوت الخف وصوت الحافر عند العدو عند الركض. الله. يشبه. فواءم بين الصوت وبين مقتضى الحال من الخروج من الأجداث. أبدا. عجيب. يشبه لما يخرجون مثل صوت الفرس لما تركض أو صوت الخف. حالة تقريبا نفس الحالة. حال متشابه. نفس الحالة. لم يستعمل لفظ الأجداث إلا في هذه الحالة. الجدث احنا قلنا مضغ اللحم. نعم. يخرجون وقد مضغتهم الأرض. الله. حقيقة. يخرجون مسرعين وقد مضغتهم الأرض لم يبق منهم شيء. القبر لم يستعملها في هذا مطلقا. لا إله إلا الله. استعملها في حال السكون والهمود في كل القرآن. كما يئس الكفار من أصحاب القبور وما أنت بمسمع من في القبور. إذا القبور بعثرت لكن لم يذكر، كما تقول بعثرت الحاجات، بعثرت الصناديق، لم يذكر شيء خروج منها. وكأنها مغلقة على ما فيها من الداخل. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، يعني صندوق تبعثر الحاجات خرجت. أي حاجة. ذيك الخروج من الأجداث سراعا. عجيب. مهطعين. عجيب. فاستعمل القبور في حالة الهمود والسكون، والأجداث في حالة الإخراج والعدو والسراع. مناسبة عجيبة بين حركة ودلالة الكلمة. عجيبة جدا. عجيبة حقيقة، والمسرح اللغة التي تعبر عنه. عجيبة، فحقيقة اختيار عجيب وفي هذا الأمر. عجيبة. لا إله إلا الله. طب سيدي، قال ربنا ونفخ في الصور. نعم. نفخ يعني بناء الآية قائم على بناء الفعل الماضي هنا، صح. مع أن الأمر في المستقبل، هذا يوم القيامة. نعم. طب كيف استخدم صيغة الماضي مع التعبير عن أمر مستقبلي وهو يوم القيامة سوف يحدث؟ هذا كثير. ما حدث لسه. يحصل هذا كثير حقيقة. نعم. يحصل كثير، يعني أن تأتي بالفعل الماضي لأمر مستقبل دلالة على أن هذا الأمر الذي يذكره هو بمنزلة الأمر الماضي في الوقوع، ليس فيه شك. الله أكبر. كأنه هل هناك شك في الأمر الماضي؟ لا. فهذا الذي عبر عنه بمنزلة الماضي كأنه قد وقع من قوة، يعني يؤكد وقوعه بأن هذا بمنزلة ما مضى من الأحداث، فيعبر عنها بصيغة الماضي. وهذا في القرآن وفي اللغة موجود. ونفخ في الصور فسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. موجود. نعم. كثير. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وبست الجبال بسا. هذا تتم لهذا قال في نهاية الآية من الأجداث إلى ربهم ينسلون. دلالة المضارع هنا مع وجود الماضي، وجود الماضي في صدر الآية الكريمة، هل في كما علمتنا أنه في تجدد واستمرار؟ نعم. حركة دائمة. يمشي مشي. يسرعون. نعم. فإذا هم يسرعون. نعم. طيب لماذا إذا الفجائية هنا ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث، ما دلالتها؟ أولا جاء بالفاء الدالة على الترتيب والتعقيب. نعم. وإذا الفجائية يعني رأسا يخرجون. الفاء في اللغة ترتيب وتعقيب. نعم. يعني لا وقت بينهما. لا. أبدا. لا، يعني قصيرة النفخة جدا. قصيرة جدا رأسا، يعني هكذا من دون رأسا بترتيب وتعقيب بأقرب وقت بأقرب شيء رأسا. يعني لما قل دخل محمد وعلي تختلف عن دخل محمد فعلي؟ قطعا. وعلي محتمل القريب والبعيد، ومحتمل ليس فيها ترتيب.
علي الأول، محمد محتمل، الأول. أو جاء معا، كله يحتمل. أو قد يكون بينهما مدة، كله ممكن. طب دخل محمد لا فعلي لا لا لا، محمد أولا، بعدين وقت قصير، وعلي. وعلي، يعني هذا. وتعقيب كل شيء كما يقول النحاة بحسبه. بحسبه. تعقيب كل شيء بحسبه. يعني لما حتى يضربون مثلا النحاة يقولون تزوج فلان فولد له إذا لم يكن بينهما إلا مدة الحمل 9 أشهر فقط. فقط. الله، عجيب، جيد. إذن الفاء تدل على الفترة الزمنية المنطقية المحتملة لحدوث الحدث. نعم. وإذا مفاجأة تفاجئها. بينما مثلا في مكان آخر قال ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. كم فرق بين الانتشار والتراب؟ كثير. مثلا ثم، وأحيانا يحذفها كلها، يحذف يأتي بإذا. يعني ربنا قال ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. ما في زمن، لأن هنا الداعي ربنا، هناك نفخ في الصور، ما في وقت. قال ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. لأن الأمر مع الله سبحانه وتعالى. هو الداعي. لكن نفخ في الصور لا، غير أمر آخر.